رايك ديروا business هكذايا؟ شوفوا résultat final شحال شباب. انا تقدر ديرها soit aquarium، soit décoration، soit تقدر ديرها ما على باليش، تقدر ديرها واش حاب، تقدر دير فيها des souvenirs، تقدر دير فيها لداخل la déco، حاجة magnifique. والو demander لك برك four زاج والحطب، حاجة simple. هاوليك زاج كيفاش يبدا، شوفوا يذوبوه الزاج، يجيبوه منا هاوليك هكذايا، هاوليك الزاج منا ويذوبوه. This there, yeah? Okay. What's your name? كادي. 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 هاوليك صاحبي كادي، كادي ورا ليك كاع كيفاش يديروا من début la fin. اللي درتها انا واش رايكم؟ شابه؟ اه شابه شوية. Made by ياسر، هاي ليك ياسر دار هادية. L'équipe ولا غير vraiment c'est un commerce magnifique، ما يحتاج والو، en plus شباب بزاف. شوفوا les gens الله يبارك خدامين ما شاء الله. هادي décoration جديدة ان شاء الله اللي حتكون في ال Golden Village. احكوا لي شحال شابين، والو هادوما والو. لي ما بلا les moyens، تحق four شوية زاج حطب. هاو les commerces اللي حاب يدير commerce في الجزائر لازم واحد فيكم يديرها، sinon انا نديرها.